يا رب يسألك. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع في الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر الله. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله أكبر الله أكبر.